ثيمدوكال سواطاس الخير لهنا نصف يسون ثكلت النظام قطونا اما ينوث انت ذولت نون اذلي سطاي وسا ان شاء الله انفقينا ضاي دير زنارنا سوذ ليسنس مس محمد عزيز كينا زولف لك محمد عسلامة منك صحة الى عرضينك الله يسلمك حقين الفرحة مليح من دوسا التلفزيون دونك عطيك صحة من دارضو اون بليس عطيك une occasion امكن نهضروا فين نخدموا كليون لا كولتور اكا اكيد النظام ذا ليسي نروح كي يوث اكا وكدني ذا شوي لس ما داس جاكيز لا فرنسا نا اصل الماغ شنكوارو مينا فرنسا يستعمرن هكا ثمورث الجزائر يعني كي نوالا مثل 1830 في الحوض المذ 1962 ذاكي تفضل يعني ذا ليسي تفضل حريش من زمان ثقروا 54 62 اني ذا يعني من زمردني اذلي سنيك خدمت في كذا سوذ اماكن الدحكوض غافو مزروي سوذ مثرار ناس خدمت من زمردني سماض يعني ذون قال كنا كنزرع مزروي ماشي ذون قال كش ذاك تسكشمض من زمردني امزروي اكل سومثا تسكشمط ذي كثيرة نيك تمضص أذمني أما كتحكوا يعني إلا ذي الشطاح وخجل نغ ثلاثي لا فيكسيون. لا فيكسيون بيان سور سي نورمال تي لا فيكسيون سي بور سا فويكس مع رومون تي لا فيكسيون دونك سميت مزوهنا لو تيتر يسمح يا دي مو بون لو تيتر اسمه جاكوز لا فرونس بيان سور لا فرونس هضرت في لا فرونس كولونيال ماشي لا فرونس نتورا ماشي لا فرونس ريبوبليكان اكتويل دونك جاكوز لا فرونس ديجا فور بوكو اون لاكوز استعمر ديجا كوم كنزرا وتصم زمرد لارشيفير ثورا وعاد يوسف مورتنا غطس اون لاكوز اسمها خلا شغل فوق زعما تاكوز فرنسا كولونيال ماشي ثورا بعدا وذا دونك كنزرا الجزائر خوانت فلاسي ويدي تستعمرون كوماسي رومان ايتترا دونك ديبي 1830 استعمر فرنسا وساند يثمر سنه هذاكي بكا هذا استعمر الجزائر بيان سور بور دي رازون ايكونوميك شيني ثغا مدنوال او ذلي ساكنك ناروين قالنك متسمى جاكوز لا فرنسا كاكش ذاكي يعني ديون الا تخدمض وسالاي المجاهد ناغ الميزي المجاهد الولايه تيزي وزو اني ذا يعني تسند طاس ثمورا ثيفرانيين تردزون دردينا كش ذاك ستيكتي ثم زوارو تفكر ثورا وكنا تصرض غا في مزروي تبدا من زمان ذوك سالاي المجاهد جوستومون كي بون نخدم شويه تعاوني يعني ما معليش كانوا في كثره كا خاطر وكد دفاع الصوت يولع نعم دونك نسي نتاكتيفي شويه الميوزيك دي مجاهد نتيزوزو دونك نخدمو كان بو ديستوار ان بو في نظام كي لا ريجون نتيزوزو ماكودا مزرانا ياكورن Donc, au sein d'une association, au sein de France, à Argentine, je pense, donc une association SMENES 4 ACG. C'est des anciens appelés. يعني وكاد المتسيو الفرنسي سند دي عسكريين غير الجزائر الوقت التجراوي وسند اخذ من اسمها سيرفيس ميليتير سند داكي دونك خدم من الكرا بيان سور خدم من لا ريفوليسيون 54-62 donc تسكين l'armée française ومن بعد من تخسر كي السن يشباب انا قرر نكوني واسمها انا وتسكينه ينوك ريسبونسابيلتي ويديك نغانوكلي 1,500,000 ني نغان ذاكي اسميرو ناني رومين ذاكي مليون نص الشهداء فلاسني عفور بيوكلي دونك ذاكي اسمي انا راضي الحال شويه جولي مزوارو كيفات كان صفرات سي لو بريزيدون دو لاسوسياسيون داير سيتي ما تكتف ذاكي سيتي اون بريومبول lettre ouverte à monsieur Rémissaire, ancien combattant de la guerre d'Algérie,
et fondateur de l'association 4ACJ. نعم. Donc, نسمي عطري يهضر ديالنا. Donc je voulais lui répondre vraiment جاوبها بليك خاص انت سول الناس كان ان ابلي هاد عامين شحال سادين العسكر مي كوميم يتسكي يسمى يتسكي الار مني فرنسا يخدم من الفاطل يتمور في الجزائر. دونك الزميره هذه جبدي ماني ساكنين كنت سكار باسكو كيساولني كانوا سي ان جون انك كيسا 20 سنه لعمري والسينارا كوم 20 سنه ما تهضر على عسكر تزرد اش تخدم تهضر اتنقب العيبه مورت نيضل وزمرات ديال جيني اوكين ريسبونسابيلتي دونك الناس كوم ما كتشيني تحس بليك فرنسا تبويكيت اون طونك جون 20 سنه الكيرا نكيني الكيراني تخدم كتشيني حوس خاص نكيني اللي يمكن ديالو هاد الاولى تنكيلو ولاد اسمها بافا نانتي الكيراني امن سام ومليون ونص لك فد نهضر دونك الناس كاين لا كابور ميمي مثلا سكو جي ريسونتي نحسو كلي اللي هو عايد الاولى هادي كاكشي يعني نيس نشاهد في لاشي فربي شنو فربي كلي دونك في الشهيد يا سيناريو جامي كوني يعني ثلاث شهور كان يتعبط كماك من عن فافا دونك والسيناريو كي فافا ميم الفوطو ولا ما ولا دونك ولاش لا فوتونس تو في ولاش لا فوتونس دونك كون ما دير والفا الار مني ان عن فافا كيويا ماشي فافا كان مليون هضر عاد نعاود مليون و500 دونك كاينين كونيو تسكيرا لا كاتاستروف فهمتيني كوم كي حال يمشي صافي الى فاهم كي دونك بارابور سا كومون سا كي فا سافرا تقول لي ريبوندر من بعد كوم اونتر طون يعني تابعتني قوالن ذا الاسم بعد والدون كان سينا بيان سور اول تود ويل ايرند ويل بون يمكن نخدم شويه الموزي المجاهد المجاهد تزوجو دونك تسندوك المجهود عندنا بيان سور حكون دوك الظلام وي اش الميزانيه سادان الحيف سادان كاين لي زاكروشاج ايتترا دونك جيروك جمع دوك اني تحكي لي مجهودني فكرت انا لا كوم سي ديالو مجهد في الفضاء ذاكي كان يعني تنقيطه كي كان ذاكي يقول على ما كان يدون قال يغال شي رومو يفقد يعني شكون هذه سنين مزروي امي اطاس يعني يا اليوم ذا شو سيدغان شي نقدر انا كل دمطيت ثري طمك السبب ضاس يول اكزاكتومون البيرسوناج نقول سميس حند بوافي دونك انت حند بوافي كي لا الاصل لا اكزاكتومون اللي مجهد بوافي مي بيان سور ماشي انت كي عاشنا اين تحكي هذا اسمها عاش نتوياض اتسيتيرا دونك الرومانكي لا ثلاثه لي بيرسوناج برينسيبو ثلاثه العباد الا ان جون مشطح ان جون 20 سنه اتوديون يقرا لونيفرسيتي تزوزو نعم ساعه جديس يموت شهيد الى ثلا دوزيام بيرسوناج برينسيبال عن ستيس تمغار ستيس يقد حن بوافاقي ذا مجاهد يعاش الكيراني مم مقفل متبربرون الكيرا حكاش طلع في لو بي بي ام تي ال دي شي طارون كلي بيان سور وقفل اوسي مي سورتو 54 ميتر 60 انا ذاك كان مالا حكاد يعني الشابيتر مزوارو هكا ادني يعني تفضيض هذا اللي سنيك غا ثلاثه حريشان الى حريش مزوارو حريش والسين حريش والثلاثه من غالدا وحريش امنزو مالا حكاد غا امشي كيفذا نعم كي تفضيض ثيره غاف ذي سنيك اكيد لنا ماشي داين يسهلن اطاس انت ديالي نقدر جماعه تنطي داك السما تنطغفيه وانا في حمد بعفير بعفير الا تقوم كان الا تقوم كان ويض يفا يلحى انت هاث ذي مجو هذا ويض الشهداء النظام مو يضرا ويني شتي وطني داك وديول غاف يوم بمجاه ذاكي كان استقسيت مده لا الطريق سهل وياكي هذا الطفين خدمني مجو هذا ويض ثنا كان يون ما نسعى الزرفه كي نسعى الحقا كي وكان خدمه كي دي ثيره
c'est-à-dire bon là déjà نورمال كاين اللي يكون محسوب انه اسك سال الثروه الحق بون سي فوقي تسمع لو رومون خاطر لو رومون يزمر كيسمح شو طاح ادخل لا فيكسيون تخيل خاص ماشي الا ثوين سي بورتو تسمع هذا ماشي با رومون ماشي ليستوار خاطر ماشي ليستوريان كاين باش تخدم على ثوين دونك هادي ظهرت اي ميوز ميغارا دون ان